Zafar Nasser, Secretary General of the Progressive Socialist Party of Lebanon, said in a recent interview that Chinese modernization, in a balanced way, works to achieve all-round development. بطبيعة الحال يمكن بأي عملية تنمية هناك جانب مادي، لكن الأمر المهم وهيدي العوامل الخمس أساسية بأن يكون هناك توازن بين الجانب المادي والجانب يعني الإنساني، الجانب النفسي، الجانب الأخلاقي، الجانب الثقافي، الجانب الروحي للإنسان، لأنه لا يمكن يعني أن تكون عملية التنمية متناسقة متكاملة متماسكة تحقق النتائج المرجوة منها إذا ما أخذت كل جوانب الحياة. هذا التكامل، هذا التوازن اللي عم تسعى له الحداثة على الطريقة الصينية هو يعني منطلق من يعني بعد أساسي في الاشتراكية، تحقيق العدالة للإنسان، لأنه لا يمكن الإنسان أن يعيش من دون عدالة.